السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة ان شاء الله، وبإذن الله في فيديوهات تانية جاية كتير. هنبتدي مع بعض نشغل مع بعض او هشرح معاكم طريقة عمل اكتر من موديل للاندر النسائي، وكمان هنشرح مع بعض اكتر من شكل للبرا. اتمنى يكونوا سهلين وبساط طبعا وينولوا اعجابكم. موديل النهارده هيكون سهل وبسيط جدا، وخصوصا للبنات المبتدئات. هنعمل اندر بسيط سهل، مفيهوش اي تعقيدات، مفيهوش اي خطوات صعبة. اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا نوع الخيط تقدري تستخدمي اي نوع خيط انت حابه، لان احنا هنشتغل بالمقاس مش بالسمك الخيط ولا حجم الابره. هستخدم معاكم خيط متوسط السمك مع ابره 3.5 ملم، لكن تقدري تستخدمي خيط رفيع، خيط متوسط، خيط سميك، زي ما انت عاوزه، مفيش اي مشكله مع حجم الابره المناسب. طيب نقدر نشتغل في الملابس الداخليه الصيفيه باي نوع من الخيوط. تقدري تشتغلي باليس ديفا او ديفا بلس او اليس كوتون جولد، وممكن كمان خيوط ناكو، وممكن خيوط القطن، وممكن كمان الخيوط الحرير او الخيوط النايلون، زي ما انتوا حابين مع حجم الابره المناسب لكل نوع منهم. او ممكن كمان نشتغل بالخيوط الصوف، بس طبعا بالنسبه للملابس اللي بتكون في الخريف او في الشتاء. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما قلنا مع بعض في البدايه هنبتدي نكون اندر سهل جدا وبسيط للبنات المبتدئات والمحترفات، كمان هيكون موديل لطيف جدا وشكله حلو. بنسيب مسافه بسيطه من الخيط والف الخيط حلقه على الهواء. بدخل داخل الحلقه، الف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. هبتدي اكون 10 سلسله. عشان اكون سلسله بيكون معايا على الابره حلقه، بس نبعد البقره شويه. بلف الخيط واخرج منها. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. زي ما احنا شايفين هتكون. شوف بقى نقيس بالمقاس بتاعنا. من عند السنتيمتر بيكون عندنا المقاس 5 سنتيمتر. تمام يا بنات، بنبتدي ب5 سنتي. طيب يا رندا، لو عايزين مقاس اكبر، بكل مقاس اكبر، يعني مثلا لو دوت سمول بتبتدي بعد منه ميديوم، بعد كده لارج، بعد كده اكس لارج، بعد كده 2 اكس، 3 اكس، زي ما احنا حابين. كل فرق ما بين مقاس ومقاس بيكون 2 سنتي. في كل خطوة هنشتغلها بيكون 2 سنتي مسافة. تمام يا بنات، احنا كده ابتدينا ب5 سنتي، ولو حابين مقاس اكبر هنخليهم 7، لو مقاس اكبر هنخليهم 9، مقاس اكبر هيبقى 11 13 وهكذا. نبتدي بقى نشتغل على الجزئية دي. احنا بنشتغل طبعا الاندر الوش الاول، بعد كده بنبتدي نشتغل الخلف. 1 2 3، وهبتدي اشتغل على كل سلسلة تقابلني. هلف الخيط على الابرة واروح لرابع سلسلة وابتدي اشتغل عمود، وفوق كل غرزة نشتغل عمود. طيب بنشتغل العمود بلفة ازاي؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، معنى انك تلف الخيط على الابرة مرة. بيتكون معانا كده الحلقة الاساسية، واللفة بقى حلقتين. بروح للسلسلة رقم 5، بدخل زي ما احنا شايفين في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج معاكي كده على الابرة 3 حلقات. اسحب الخيط واخرجي من حلقتين، اتبقى 2، اسحب الخيط واخرجي منه، ونكمل فوق كل عمود عمود لغاية ما نوصل للنهاية. ثلاث سلاسل دايما هعتبرهم مجرد سلاسل ارتفاع، يعني مش هشتغل فيهم لما اوصل ايه السطر اللي جاي. في نهاية السطر مش هشتغل فوقيه. عمود فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما اوصل ايه للنهاية. كده فاضل لنا غرزتين اهم. 1 1. هنبتدي نرتفع 3 سلسلة. 1 2 3، والف شغل الناحية التانية، وهبتدي فوق اول فراغ هو بشتغل، لان زي ما قلت لكم ما بعتبرش الثلاث سلاسل دول غير ان هم مجرد سلاسل ارتفاع، مش معايا من العدد. يعني مثلا انا هشتغل دلوقتي كده اشتغلت 1، مش معتبرين الثلاث سلاسل حاجة خالص، هم لا شيء. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. عند الثلاث سلاسل مش هشتغل. يبقى كده 2. بدخل فين يا بنات؟ في السطر التاني، في الفراغ الصغير دوت اللي بيكون تحت حرف الفي، اللي بيكون تحت الضلعين. كده 2 3 4 5
6 7 8 9 10. طيب السلسلتين هشتغل عليهم؟ لا مش هشتغل عليهم، عفوا الثلاث سلاسل مش هشتغل عليهم، يبقى احنا بنعتبرهم بس مجرد سلاسل ارتفاع. تاني برجع اكرر. طب بكرر دوت رايح جاي رايح جاي لغايه ما اوصل قد ايه يا رندا؟ لغايه ما نوصل 6 سنتي. ده بالنسبه للمقاس اللي هو سمول. طيب المقاس الميديوم بيكون بتزودي 2 سنتي يعني 8 سنتي. بالنسبه للمقاس اللي بعد منه هيكون 10 سنتي، لو اكبر 12، لو اكبر 14 وهكذا. تمام يا بنات؟ يبقى احنا دلوقتي ابتدينا ب5 سنتي، وزي ما قلنا مع بعض في كل مقاس بتزوديه بتزودي 2 سنتي، سواء في سلاسل البداية او في اي يعني ارتفاعات احنا بنرتفعها. دلوقتي هرتفع هتاني رايحة جاية رايحة جاية لغاية ما اوصل كام سنتي؟ هنوصل 6 سنتي، لغاية ما يجي المتر معايا لغاية ال6 سنتي. بكمل ان انا برتفع 3 سلسلة، 1 2 3، ومش هعتبرهم اي حاجة، مجرد بس ايه سنادة او ارتفاع فقط لا غير. وابتدي اشتغل في الغرزة الاولى عمود، وفي كل غرزة بتقابلني ببتدي اشتغل عمود بلفة زيه رايح جاي رايح جاي لغاية ما اوصل 6 سنتي. رجعت لكم تاني وكده اشتغلنا 1 2 3 4 5 6. لكن طبعا علشان ده سمك الخيط اللي انا بشتغل بيه وحجم الابرة، انتوا بتشتغلوا لغاية ما توصلوا 6 سنتي. 6 سنتي بنقيسهم ازاي يا رندا؟ لازم الجزء الابيض ده يكون موجود معاكي على الشغل اللي انت بتشتغليه لغاية ما توصلي 6 سنتي. يعني ما تجيش عند الزيرو كده وتحطي وتوصلي كده هيبقى 7 سنتي يا بنات. تمام؟ لا ما ينفعش، لازم الجزء الابيض يكون هنا فوق بدايته، يعني الفراغ الابيض ده يكون معانا لغايه ما وصلنا ايه 6 سنتي اهو كده. تمام 6 سنتي. طيب بعد كده بنبتدي نشتغل ازاي؟ ببتدي اعمل تزايد، يعني هبتدي ان الجزئيه دي عايزاها تبتدي تزيد وتعمل تزايد كده للجانبين. هبتدي ارتفع 1 2، تعالوا نخليهم سلسلتين بس يا بنات بدل 3 سلاسل، يعني بدل ما ترتفعي 3 سلاسل لا خليهم سلسلتين. خلاص، الفرق بس ان احنا زي ما قلنا مع بعض من البدايه ان هما مجرد سناده. في الاجزاء الاولانيه ما كنتش بعمل تزايد، فكنت برتفع 3 كاملين مش عاملين معايا شكل. لكن هنا انا مش عايزه اعمل ايه دبكه كتير. هنبتدي في اول فراغ هبتدي اعمل انكريز تزايد، يعني بشتغل في الفراغ الاول مرتين وهشتغل في الفراغ الاخير مرتين. كده بدخل بشتغل 1 وكمان مره في نفس الفراغ 2. احنا كده اشتغلنا على عمود مرتين، هنروح رقم 2 اهو نشتغل عمود 1 3 عمود 1. نفك بس شوية من الخيط كده. رايحين رقم 4 5 6 7 8 9 10. طيب رقم 10 بقى هنبتدي نعمل ايه انكريز تزايد زي ما اشتغلت ايه اول عمود بشتغل اخر عمود. ونلاحظ ان ده رقم 10 مش السلاسل التلاتة. تمام كده 1 كمان مرة في نفس الفراغ هو 2. هنا هتبصوا تلاقوا ان الجزئية معايا تبتدي تدي تزايد من على اليمين وتزايد من على اليسار. تاني برجع اكرر 1 2 سلسلة. لو عايزين ترتفعوا 3 مش هيحصل اي مشكلة. بلف شغلي الناحية التانية وببتدي في اول فراغ انكريز وفي اخر فراغ انكريز بردك، يعني تزايد اول فراغ واخر فراغ، يعني بشتغل فوق الفراغ مرتين. 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. طبعا عدد الغرز بيزيد معايا، في كل سطر بزود غرزتين لاني بزود واحدة في اول السطر وواحدة في اخر السطر. بمعنى ان احنا تحت اخر سطر اشتغلته من ال6 سطور دول كانوا 10 غرزة عمود بلفة. تقدري طب تغيري يا رندا الغرز اللي بنشتغل بيها، يعني بدل العمود نشتغل بنصف عمود او بحشو. مفيش مشكلة، اشتغلي بالغرزة اللي انت حباه او اي شكل غرزة انت حباه، بس على اساس نفس المقاسات اللي احنا بنقولها. يعني هنا السطر اللي فات كان 12، هنا يكون 14 وهكذا لغايه ما نوصل ايه للتزايد اللي احنا عاوزينه. اشتغل عمود فوق كل عمود يقابلني كده. اشتغلنا اول عمود بس انكريز، وبعد كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وكده عندي 1
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ورقم 12 هي هتكون اخر غرزة عندي، ببتدي اعمل فوقيها انكريس تزايد. 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. طيب ببتدي بقى اكرر الخطوة دي لغاية ما يكون معايا قد ايه مسافة السنتيمتر كمان. ثواني بس نجيب ماركر ما بين كل مرحلة ومرحلة نضيفه فيها. ناخد لون قريب من الاورنج، يمشي مع الاورنج. ودي توتة طبعا. اهلا اهلا اهلا. دي كده المرحلة دي اللي هي كانت المرحلة بتاعت ال5 سنتي، كده بتنتهي لغاية السطر دوت. نحطها حتى كمان هنا في رأس العمود اهي. احنا طيب هنبتدي يا رندا بقى نشتغل. خلي الماركر بعيد شوية عند توتة كده. بنبتدي نشتغل لغاية ما نوصل كام سنتي بالنسبة للمقاس ده؟ بردك 6 سنتي اهو. بنوصل بردك لغاية ما نوصل 6 سنتي برتفاع. وطبعا احنا شايفين ان ارتفاعنا بيكون في السطور الاولانية كان 6 سطور، معنى ان انا هشتغل ده سطر 2، فاضلي كمان 4 سطور عشان اوصل 6 سنتي بنفس المقاس او بنفس عفوا الطريقة اللي احنا بنطلعها. اول غرزة فيها 2 عمود، اخر غرزة فيها 2 عمود، كل عمود في المنتصف بيكون عمود واحد بس. هكمل كمان 4 سطور بحيث ان انا اوصل 6 سنتي وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده اشتغلنا 6 سطور بنفس الشكل اللي احنا شغالين بيه. بنقيس بنلاقي 6 سنتي كده. دي المرحلة رقم 2. نبتدي نضيف الماركر في المرحلة دي اهي. طيب المرحلة اللي جاية على حسب الشكل والموديل اللي احنا عاوزينه، محتاج ان انا ابتدي اعمل تناقص واجيب الشكل بالشكل دوت. طيب نبتدي نكرر ده ازاي او نعمله ازاي؟ كده 1 2 خليها 3 سلسلة عادي مفيش مشكلة. ولو هنمشيها ب2 سلسلة يعني بصوا 2 3 مش هتفرق، انا بس بوريكم ان احنا نقدر نشتغل سلسلتين او 3 زي ما احنا شايفين. طيب بردك برجع اكرر المسافة من هنا لهنا 6 سنتي. بالنسبة للمقاس الاكبر هنزود 2 سنتي، اللي ابعد منه 2 سنتي، 2 2 2 2 لغاية ما توصلي للمقاس اللي انت حباه. هبتدي اول غرزة هشتغل عليها غرزة واحدة بس، تمام. وركزوا بقى في الخطوة دي. الغرزتين اللي جايين هعمل فيهم تناقص ديكريس. طيب ديكريس ده بنعمله ازاي او تناقص بنعمله ازاي؟ ده طبعا شعر توتة. هبتدي بيكون معايا على الابرة حلقة كأني بشتغل غرزة كلاستر. هلف الخيط على الابرة، هدخل فراغي رقم 2. يبقى اول غرزة اشتغلتها غرزة عادية، اسحب الخيط واخرج. معاكي 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين بس. طيب الحلقة الاخيرة يا رندا هخليها دلوقتي. هلف الخيط تاني وهدخل في الغرزة كمان اللي بعدها. يبقى الاتنين رقم 2 و3 بعمل فيهم تناقص. هسحب الخيط واخرج واسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة كده. دي الحلقة الاساسية، وحلقتين العمودين اللي اشتغلتهم مع بعض هسحب الخيط واخرج من ال3 حلقات مع بعض. يبقى انا اشتغلت اول غرزة بشكل طبيعي. ال3 سلاسل ملهاش عدد عندنا وملهاش اي حساب عندنا، هي لا شيء. ورجعت رقم 2 و3 اخدتهم الاتنين في حلقة واحدة من فوق. طيب ببتدي اكمل بقى غرزة فوق كل غرزة لغاية ما اوصل لاخر 3 غرز كده. دي 1 2 3 هشتغل عمود فوق كل عمود لغاية ما اوصل لاخر 3 غرز. وبنمشي كده، فاضل لنا لسه كده. دي كده عندي اهي 1 2 3، فاضل لنا كده 2 لسه. طيب وصلت كده 1 2 3 غرز. هاخد الاتنين دول ديكريس مع بعض تناقص في حلقة واحدة من فوق كده. اول عمود اهو حلقته، تاني عمود حلقته، معايا 3 حلقات على الابرة، بسحب الخيط من 3 حلقات. واخر غرزة بشتغلها عمود بلفة واحد زي ما احنا شايفين. طيب العدد كده قل اكيد معايا. اخر سطر كنت عاملاه فيه التزايد كان معايا 20 غرزة عمود بلفة. لما هشيل من هنا واحد ومن هنا واحد هيبقى معايا 18. وبكرر دوت 1 2 3 سلسلة، وفي اول عمود او 2 سلسلة يا بنات بشتغل عمود واحد، ارجع ديكريز على رقم 2 و3. 1 2 معاكي 3 حلقات، اسحب الخيط واخرجي منهم هما ال3.
نبتدي نشتغل عمود على كل عمود يقابلني، عمود واحد بس، لغاية ما اوصل لاخر 3 غرز، 1 2 3، وارجع تاني نكمل مع بعض. كده وصلنا لاخر 3 غرز، 2 اللي هي الاتنين اللي قبل الاخير بنعمل فيهم تناقص، بشغلهم مع بعض، واخر غرزة بتكون غرزة واحدة بس. بردك برجع اكرر ده، بنكرره لغاية امتى؟ لغاية ما نوصل قد ايه؟ بردك 6 سنتي. يعني احنا اشتغلت كده معاكم 2، فاضلي كده كمان 4 سطور، بردك بوصل 6 سنتي بنفس ايه الطريقة اللي احنا شارحينها مع بعض دي. ان بعمل اول عمود فوقيه عمود واحد، وبعد كده رقم 2 و3 باخدهم الاتنين مع بعض في حلقة واحدة من فوق. اخر 3 غرز الاتنين اللي قبل الاخيرة بشغلهم مع بعض في حلقة واحدة من فوق، والاخيرة بتكون غرزة واحدة بس. بكمل لغاية ما اوصل كمان هنقول 5 أو 6 سطور يا بنات. في المرحلة دي انت ممكن تقللي سنتي، مفيش مشكلة. يعني ممكن بدل ما تشتغليهم 6 سنتي تشتغليهم 5 سنتي، لو انت حابة الاندر يكون يعني قصير في الجزئية دي. لكن هو طبعا الصح ان احنا بنشتغل 6 سنتي. هكمل كمان 4 سطور وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني كده خلاص، وصلت هنا ان احنا طبعا من هنا لهنا 6 سنتي. طيب ارتفاعنا كله بقى في القطعة دي كلها كام سنتي؟ 18 سنتي. تمام يا بنات؟ ده بالنسبة طبعا للمقاس اللي هو مقاس اصغر مقاس عندنا اللي هو مقاس سمول. ده بيكون الجزء اللي قدامي، يعني الامامي والخلفي بنشتغله، هوريكم ازاي بنفس الطريقة هي بنفس الخطوات. لكن هرجع تاني اوصل خيط من الجزء ده وابتدي اشتغل من هنا لهنا 6 سنتي، وارجع 6 سنتي بردك زي دول، وارجع 6 سنتي زي دول. طيب عايزين نبتدي نعمل اللي هي اللي بتكون الاجنحة حوالين الاندر دوت. نعملها ازاي يا رندا؟ تعالوا. انا عندي هنا المكان اللي فيه بنبتدي ده 1 2 3 4 5 6، يعني هشتغل لغاية السطر رقم 6 هنا. برتفع 1 2 3 سلسلة زي ما احنا شايفين، وهبتدي اروح هنا عندي عرض العمود هشتغل عليه، او نبتديها بنات من هنا من اول رأس العمود. هنا هشتغل عمود، وزي ما قلنا مع بعض ال3 سلاسل هما لا شيء. عرض العمود بشتغل عليه عمود واحد، نرجع تاني رأس العمود اللي بعده عمود، والعرض نفسه عمود، يعني عمودين على العمود بالعرض. تمام. في رأس الغرزة او في رأس السطر عمود، في جسم العمود نفسه عمود. عندي كده 2 4، يبقى كده سطر، سطرين. ده كده سطر، وده سطر 2، ده سطر 3، رقم 4 اهو. 5 ورقم 6، سطر رقم 6. اصبح انا كده اشتغلت لغاية فين الجزئية كده، خلاص مشيت انا على الجزء ده. هاجي كده بقى هعمل اللي هي الجناح اللي بيكون هنا. تمام. اشتغلت على كام سطر؟ على 6 سطور اللي احنا بنعمل فيهم تناقص في الجزئية دي اهي. 1 2 3 4 5 6. وصلت لغاية فين؟ اخر حاجة اشتغلتها اللي هي المكان اللي بيكون عندي فوق الماركر. تمام. ده طبعا كان الشكل عندي ان هو كان جايب الشكل ده اهو. طيب الجزء ده بيكون هو النص، منتصف الاندر اهو بيكون بالشكل ده، ولسه النص التاني بيكون هو بقى ايه اللي في الخلف اللي نبتدي نشتغله مع بعض. طيب نبتدي الجزئية دي خلاص بقى انا محتاجة اعمل فيها تناقص. بلاش الخيوط تكون مشدودة بالشكل ده. نشتغل تاني العمود الاخير اهو. عايزين نعمل تناقص. انا كده معايا كام عمود؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. فاكرين الجزئية اللي انا كنت بعمل فيها تناقص هنا؟ بنفس الطريقة هي اللي هشتغل بيها هنا. يعني هشتغل 3 سلسلة والف شغل الناحية التانية. اول عمود فوقيه عمود واحد بس، العمودين اللي بعديهم بشغلهم مع بعض ديكريس. 1 2، بسحبهم مع بعض 3 حلقات من فوق. يبقى كده ده كده عمود 2، بعتبر كده 2 و3 خطهم مع بعض، اشتغل بعدهم 3 4. ده العدد اللي انا شغالة بيه دلوقتي. يعني كده 1 والاتنين دول مع بعض 1، وده كده 1 1 يبقى 4.
5 6 7. عندي هنا ده ايه ده العمود الاخير والدول اللي بعده 8 والاتنين دول هيكونوا ديكريس مع بعض 9 ورقم 10 بشغله لوحده زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هنبص نلاقي طبعا المنطقة دي تبتدي تسحب معايا اهو. طيب لو انتي مش عاوزة المنطقة دي تبتدي تسحب معاكي وتقل قوي، هنبتدي نشتغل سطر بدون تناقص وسطر بعمل فيه تناقص. يعني ايه يا رندا؟ يعني السطر ده انا عملت فيه تناقص، اول سطر انا كونته بدون تناقص صح، فيه 12 غرزة زي ما هما. السطر رقم 2 عملنا فيه تناقص، رقم 3 مش هعمل فيه تناقص. يعني ايه؟ يعني هشتغل على الغرز كلها بنفس العدد. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. السطر اللي جاي هبتدي اعمل تاني ديكريس تناقص، يعني برتفع 1 2 3 وهنا هبتدي بقى اشتغل اول غرزة عليها غرزة، الاتنين اللي بعديهم ديكريس تناقص، يعني 1 واخلي الحلقة الاخيرة 2 واخلي الحلقة الاخيرة 3 حلقات، بسحب الخيط واخرج منهم. يبقى كده 1 2 3 4 5. ونشوف اخر 3 غرز فين اهي كده 1 2 3 ادي كده 6 و7 بيكونوا 2 مع بعض ديكريس 1 2 اسحبي حلقاتهم مع بعض، ورقم 8 بتكون اخر واحدة زي ما احنا شايفين لوحدها. طيب بفضل بقى اكرر دوت لغاية ما اوصل لان يكون معايا في النهاية 3 غرز او 5 غرز زي ما انتي حابة بقى. يعني شوفي انتي حابة تجمعي الغرز كلها مع بعضها. احنا طبعا بنفضل نعمل 2 2 2 2، فاحنا عشان شغالين بعدد زوجي، احنا لو شغالين ب 11 غرزة ولا حاجة كان يجي معانا عدد فردي في النهاية. طيب هيكون معانا في النهاية 4 غرز. بفضل اشتغل بالشكل ده لغاية ما يكون معايا في النهاية 4 غرز مع بعض. هاخدهم بقى مع بعض في حلقة واحدة من فوق في اخر سطر، اكمل لغاية ما يكون معايا السطر اللي فيه 4 غرز وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني كده، اشتغلت 1 2 3 4 5 6 7 8 سطور كده. انا معايا 4 غرز، هشتغل فوقيهم كمان 4 غرز 1 2 3 سلسلة ونشتغل نلف الشغل الناحية التانية 1 2 3 4. طيب السطر اللي جاي بقى هبتدي اضم كل الغرز دي مع بعضها 1 2 3 سلسلة والف شغل الناحية التانية، هلف الخيط وادخل فوق اول غرزة، ادخل اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين بس، هخلي الاخير الف الخيط رقم 2 بدخل اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، رقم 3 بلف الخيط بدخل اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، رقم 4 والاخيرة بلف الخيط بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج واسحب الخيط واخرج من حلقتين. معاكي الحلقة الاساسية واربع حلقات، الاربع اعمدة اللي اشتغلناهم لغاية اخر حلقة سيبناها معانا على الابرة، بسحب الخيط واخرج من ال5 مع بعض، بسحب الخيط واعمل سلسلة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. كده انا عملت الجزئية دي اللي هي بتكون طبعا الجزء دوت من الاندر بتاعي. طيب ببتدي بنفس الطريقة، احنا طبعا دوت مش اخر الشغل، احنا بنبتدي نكرر دوت في المنطقة دي. هنا خلاص انا بسحب الخيط بتاعي وبقص، بسيب مسافة بسيطة ببتدي اقص كده خلاص الجزئية دي تمام. تاني برجع بقى هنا بكرر، اما ابتدي من هنا او ابتدي من هنا. خلينا نبتدي من فوق زي ما احنا ابتدينا مع بعض، هي بنسيب مسافة بسيطة من الخيط. هاجي هنا قمة الشغل عندي فين اول عمود اهو من الرأس، ادخل في الحلقة اللي انا لفتها حلقة على الهواء واقفلها عقد البداية واسحب الحلقة دي عندي من تحت. الخيط دوت بخليه معايا هنا ظهر الشغل، ابتدي اشتغل عليه 1 2 3 سلسلة وابتدي ايه اشتغل زي ما اشتغلت هنا. نفس الفراغ الاول اهو اللي هو رأس الغرزة، ادخلي وخلي معاكي كمان خيط البداية زي ما انت شايفة كده،
وابتدي اشتغلي العمود الاول، وعلى جسم العمود نفسه عمود، يبقى كده 2. وبعد كده رأس السطر التاني عمود، وعلى جسم العمود نفسه عمود، يبقى كده عندي 4 5 بسم الله 6 7. كده اختفى معايا خيط البداية، طبعا لو في اي جزئية بسيطة قصيها. 8 9 10 11 12. جاي بقى كرري اللي احنا كنا عاملينه في الجهة التانية، هو اللي ببتدي اكرره في الجهة دي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هبتدي بقى اعمل تناقص بنفس الطريقة، السطر اللي جاي فيه تناقص، السطر اللي بعده لا، اللي بعده تناقص، اللي بعده لا، لغاية ما بتوصلي في النهاية ان يكون معاكي اخر طبعا عدد غرز بيكون معاكي سواء فردي او زوجي، ممكن 4 ممكن 3 ممكن 5، زي ما طبعا انت شغالة بعدد الغرز اللي بيكون متاحة عندك في المقاس اللي انت شغالاه. وزي ما قلنا مع بعض خلاص الوحدة بتاعتنا او الموديل بتاعنا سهل جدا وبسيط، ان انا ببتدي اشتغل هنا 6 سنتي 6 سنتي 6 سنتي، وهنا ببتدي الجزئية اللي انا اشتغلت عليهم عدد السطور اللي بشتغل عليها غرز زيها، وببتدي اعمل سطر تناقص سطر لا سطر تناقص سطر لا، لغايه ما اجمع كله في الاخر بمجموعه غرز واحده، سواء بقى ايا كان العدد اللي انت بتشتغليه في النهايه بتجمعيهم كلهم في حلقه واحده من فوق او في جزئيه واحده من فوق بالشكل ده. وبوصل الخيط في الجهه دي وبشتغل بنفس الطريقه، هكمل بقى لغايه ما اخلص انا الجزئيه دي زي هنا بالظبط بنفس عدد السطور كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ونرجع بقى بعد كده نبتدي نوصل الخيط من هنا، ونفس اللي احنا عملناه مع بعض زي ما احنا شايفين في الجزئيه دي هي اللي بتبتدي تكمليها من الخلف، وبتكون بتطبقي الجزئيتين على بعض. ونرجع في النهايه خالص ببتدي اشتغل بغرز حشو على الشكل بتاعي كله، وابتدي اعمل سلاسل بسيطه هربطها من هنا وهربطها من هنا ومن ناحيتين التانيين برضك، ونبتدي نعملهم فيونكه وتربطيهم بالشكل اللي انت حباه. اكمل بقى الجزئيه دي وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص بنكون شكل الاندر معانا كده، خلاص احنا وصلنا للشكل النهائي بتاعه. طيب بالنسبه للقطعه اللي احنا اشتغلناها بنفس الاسلوب اللي احنا اشتغلناه من بدايه القطعه دي لنهايتها، هو اللي بكرره، بس ببتدي من هنا، يعني هنا في النهايه ببتدي بقى اسحب الخيط واخرج من الحلقه اللي عندي على الابره وبسحب بقص الخيط. تمام. نرجع تاني بقى نوصل الخيط من الجزء اللي تحت ده اهو، تيجي تاني اشتغل من القاعده، سيبي مسافة من الخيط ولفي الخيط حلقة على الهواء. هنا تعالي فوق مكان اول غرزة اقفلي عقدة بداية واسحبي الحلقة الجديدة من تحت بالشكل ده. الخيوط كلها اللي هي الزيادة دي بجيبها خلف الشغل، ابتدي اشتغل 1 2 3 سلسلة، وابتدي اشتغل تاني في اول فراغ غرزة عمود بلفة 1، وارجع فوق كل غرزة بقى بتقابلني غرزة عمود، بدخل فوق الحلقتين اللي هما كنا سايبينهم اشتغلنا الحلقة الخلفية. هنا بيكون معايا الامامية والمطب، وبحط معايا كمان على الابرة الخيوط اللي بسحبها معايا بخفيها كده 2 3 4 5 6 7 8 9 رقم 10. كده خلاص خلصنا ال10 غرز فوق ال10 غرز. عندك خيط البداية خلاص بقى كده اشتغلتي عليه كفاية، تيجي قص الخيط وخلاص بننضف بالشكل ده. كده انا كده عملت هنا خلاص زي ما انا كنت اشتغلت هنا في البداية 10 عمود، هنا بردك اسست كده 10 عمود. ابتدي بقى امشي من هنا، يعني ده سطر احنا كده اشتغلنا هنا 6 سطور، وصلنا 6 سنتي بردك بشتغل 6 سنتي بنفس الطريقة دي كمان 5 سطور على ده، وارجع 6 سنتي تزايد، وارجع 6 سنتي تناقص، وارجع اكون الجناحين في الجهتين زي ما احنا شايفين. طيب بكرر بقى دوت لغايه ما بخلص القطعه بتاعتي من الظهر زي الوجه بالظبط.
طيب بعد كده بتعملي ايه يا رندا؟ ابتدي امشي بقى بغرز الحشو على كل الغرز اللي بتكون موجوده معايا. دي كده اخر حاجه انا اشتغلتها كده في السطر ده. هبتدي اقفل بسلسله، والسلسله دي هتكون عندي ارتفاع لغرزه الحشو. طيب بعد كده هبتدي اعمل ايه؟ شايفين بقى عرض الغرز؟ ابتدي امشي اهو على الغرز بتاعتي بغرزه حشو. 1 2، على كل غرزه بالعرض هنمشي عليها مرتين حشو كده 1. طيب غرزة الحشو بشتغلها ازاي؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بنزل مباشرة، انزل على عرض العمود، اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين بسحب الخيط واخرج منه. اما انك تشتغلي على الغرزة 2 او تشتغلي على العمود 3 مرات بغرزة الحشو كده 1، وهنا على عرض العمود نفسه كمان 1 او كمان 2، يبقى ايه غرزتين على عرض العمود. يبقى على السطر بتشتغلي 3 غرزة حشو زي ما انت حابة. افضل حشو حشو، امشي بقى لغاية ما بخلص الشكل بتاعي كله على العرض زي ما احنا شايفين بنشتغل ازاي. وهنشوف بردك لما اوصل للجزء اللي هي بتكون فوق الغرزة بشكل طبيعي بشتغل غرزة حشو ازاي. موديل سهل جدا وبسيط، طريقته سهلة، مقاساته كمان سهلة ما فيهاش اي مشاكل، سواء في المقاس الصغير او في المقاس الكبير بتشتغلي زي ما انت عاوزة لكل المقاسات، بدون حتى كمان ما يكون البنوتة او المدام قدامك. طيب كده خلاص وصلت، انا اشتغلت على الجزئية دي بالعرض اهو زي ما احنا شايفين، فوق كل غرزة 2 غرزة حشو او 3 زي ما احنا حابين. هنا بقى هنوصل لغرز الأعمدة العادية اللي بيكون فوقيها غرزة حرف في زي ما احنا شايفين، فوق كل غرزة كل عمود، فوق كل غرزة عمود فوقيها غرزة حشو واحدة، حشو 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 لغاية تاني ما برجع للمكان اللي بيكون عندي فيه الغرز جاية بالعرض اهو. كده اشتغلنا على الغرز اللي فوق دي غرز حشو بشكل طبيعي. هنا رجعت تاني بالعرض، حشو فوق كل فراغ يقابلني، املا بقى براحتي زي ما انا حابه، غرزتين فوق العمود بالعرض او 3 فوق العمود بالعرض بالشكل ده، وافضل ماشيه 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 ماشيه. هاجي في المكان ده بشتغل فوق الجزئيه دي غرزه وارجع تاني امشي كده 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 لغايه ما ايه اقفل شكل الاندر بتاعي كله. طيب في النهايه خالص ببتدي اعمل مجموعه من السلاسل او بشريط ستان او باي حاجه طبعا، اي رباط انت حابه تستخدميه، بالخرز بالترتر باي شريطه ستان تربطيهم في المكان ده وفي المكان ده وتربطيهم مع الاتنين اللي بيكونوا في الخلف. بكده بكون وصلت معاكم لنهاية الموديل بتاعنا النهاردة، اندر سهل وبسيط لكل البنات المبتدئات، وموديل حلو جدا للبنات او السيدات المحترفات. اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضل ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.